Okay يا جماعة، اليوم بدي اعمل لكم طبخة يلي هي رز بالحمص. غيث اشتهى رز بالحمص وكثير بحب هاي الاكلة، وانا كثير جديدة علي، يعني انا ثاني مرة بعمل رز بالحمص. Okay، فاليوم رح فرجيكم كيف رح نعمل رز بالحمص، كثير سهلة الاكلة وكثير طيبة مع لحمة مفرومة. Okay يا جماعة، so صفيت علبتين حمص، جبته حمص معلب، يفضل انه يكون مو معلب بس جبته معلب. المهم صفيتهم من المي وغسلتهم وهلا رح اغليهم. اذا حابين تعملوا اللحمة لحمه بالحمص حمص الرز بالحمص بشو ده؟ اذا بدكم تعملوا رز بالحمص بالدجاج بيمشي الحال بالدجاج، بس انا حاعملها بلحمه مفرومه. Okay guys، عندي هون مي مغليه، فرح اغمر الحمص واتركه يغلي. Okay وبس. هلا هون عندي بصله مفرومه، okay، واللحمة عم طلعتها من الفريزر من شي تقريبا ساعة، فهلا بدي بلش بالطبخه. Okay يا جماعة، رح بلش. اول شي بدي احط معلقه سمنه بالطنجره. Okay، استناها تدوب. Okay، رح اجيب معلقه والبصله المفرومه، وعندي هون على جنب الحمص لسه عم ينغلى، وبدنا مية الحمص. تمام. حلو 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 الكلام، حلو الكلام. Okay، هلا رح نزل البصله. Okay، وبدنا نقلي البصله تاخذ لون حلو، لون ذهبي حلو. Okay، استنى شوي لتاخذ لون وارجع لكم. Okay، هلا بدي اضيف شوية بهارات مشكلة، بهارات سبعة. Okay، شوية فلفل، okay، على البصل، وشوية ملح، تقريبا شي معلقة صغيرة من كل التوابل. Okay، وبعدها رح نزل الرز. Okay، رح نزل، نسيت نزل الحمص. Okay ثاني رح نزل شوي من الحمص، خفف النار عليها. Okay، بدون المي حنزل الحمص. Okay، حقلبه، لسه ما قلبت الرز فرح اقلب الحمص هيك على جنب مشان يتنكى. Okay، ورح اقلب الرز وخلي الرز ياخذ كل النكهة والسمنة اللي حطيناها. Okay، اعطيني كاسة ميري نفس كاسة الرز، فانا حاليا حطيت كاسة رز، هلا بدي احط كاسة ونص مي، بس اي مي؟ مية الحمص. Okay، لانه حطينا بهارات فصار لونها شوي عبني، بس الريحة بتشهي. اذا بدكم ما تحطوا بهارات تحطوا ملح وفلفل كمان بيصير، عملتها قبل هيك، بس قلت خليني اضيف شوية نكهة. غلط. اهلين، ليش هيك راجع مشوه؟ ليه راجع مشوه baby؟ غيث انصدم انه سمنة، بس يعني هي بتنعمل بسمنة. المهم بدي احط كاسة مي. كل اللي ركضته على الفاضي؟ baby مين قال السمنة مو منيحة؟ كمية منيحة، انت مو انه طول النهار عم تاكل سمنة. سخنة سخنة سخنة. شو بك؟ مين حكى لك السمنة مو منيحة؟ كم كاسة حطيت؟ كم معلقة؟ بدي احط كاسة كاملة. الكاسة حطوه. ليه؟ انتبهي. يا الله بس يجوا الرجال على المطبخ بصيروا بيتدخلوا بأقل التفاصيل. استغفر الله العظيم. يعني كيف بدي احملها للكاسة؟ ما ادري. تعالي احملها عنك. سخنة. يلا نزلها. نزل المي. وين محرمة؟ جيب محرمة. حط الكاسة معه؟ لا لا، جيب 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 محرمة. نحط الكاسة؟ لا، وبركي طقت الكاسة، بدك تاكل ازاز مع الرز يعني؟ عادي، ما هي هيك هيك نفس الشيء، ما فرق. Okay، حطها. Okay، هي كاسة وبدنا حط مي باردة على الكاسة. لا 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 لا، بدي احط، لا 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 غيث، حطه. يا الله يا الله، اعطيني الكاسة حطها. مرة ثانية؟ بدي احط ايه نص كاسة. طب اعطيني انا اعبي لك. بسرعة شوي لأنه لازم. لا تنقي، لا ما بصير. بدون حمص. فرقت على حبة الحمص هاي؟ يعني أنا بحب أشتغل هيك على تقنينه. تقنين. Okay، وهي النص الثاني. حضيف شوية مي كمان لأنه حاسة ما بتكفي. حضيف شوية مي ثواني بس نتفة. وهلا بنغطيها وبنخليها تغلي. ليه طفت؟ شو بي؟ Okay تمام، وراح خليها تغلي. طبعا نحن عندنا لسه حمص هون على جنب، رح احطه، رح احط شوي على الوش، وش الرز هيك، وبدي خلي شوي للتقديم عشان احط. Okay هيك، خلي هيك حطيها، ولسه بقي عنا حمص للتقديم. رح خلي هاد هون واستنى عليه ليستوي. رح يغلي شوي، رح نزل الحرارة، يرجع يغلي، نزل الحرارة. بتعرفوا كيف نعمل الرز. بعدين بدي بلش باللحمة المفرومة. هلا رح اعمل اللحمة المفرومة. Okay، رح احط كمان معلقة سمنة، شوي كمان. Okay هلا رح نستنى السمنة تحمى منيح قبل ما ننزل اللحمة، هي اللحمة المفرومة. Okay، طبعا فرفدة دوبتها، طلعتها من الفريزر، حطيتها بمي فاترة وتركتها هيك ساعة تذوب لحالها، بعدين بنفرفدها مشان تكون مفرفدة خالصة وبس. Okay، هلا رح نزل اللحمة المفرومة. بس رح فرفدها واتركها، رح اتركها لما عاد تشوف احمر، بس ما نشوف احمر بتكون استوت، وهون فينا نقلب وبعدين نحط البهارات. Okay، ليكوا كيف اللحمة صارت، ما دقرتها ما حركتها. هلا حركها لتستوي وتاخذ اللون الحلو. Okay، ومنفرفدها. شو سر الفرفده؟ انه خلص ما في داعي تقعدوا تكسروا الحبات، خلص الفرفده خالصة. واذا في حبات فيكم يعني الا ما يكون فيه، بس انه اسهل لكم. رح اتركها لتاخذ لون، وقت طفي رح احط البهارات. هلا بين ما خلص اللحمة بدها تقريبا شي 5 دقائق، رح افتح على الرز، رح فرفده. أوه. بس تقريبا يعني ما عم قلب، بس هيك عم فرفد. Okay، بس مشان ياخذ شوية هوا ويطلع الهوا، وراح ارجع غطي عليها. Okay، واللحمة شوي بتكون خالصة، عم قلب واتركها عشان تاخذ لون. اللحمة خالصة، طفيت عليها، بتضل عم تاخذ لون اصلا، لانه اللحمة بتضل عم تستوي لا تخف الحرارة. so هلا بدي احط الملح، okay، والفلفل. تمام، وقلبها سريع. وهيك بتكون الأكلة خالصة. هلأ بس في إنه نحن نطبق، فيكم تاكلوها مع سلطة أو لبن شرب أو لبن أكل. okay، فرجيكم النتيجة النهائية. so هيك التقديم. نجرب الطبق. okay، بدنا نجرب الطعم عن هي هي الأكلة. هلا أعطيني رأيك. أكلت شيء؟ عم you're chewing. We're chewing. أكلت ما؟ بس ما أكلت رز. okay. معقول؟ ايه. عم قص كيك. يا سلام يا سلام. طيبة؟ والله؟ ملح. بدي ملح. ايه انا ما عم ملح كثير. حط ملح واعطيني كمان رأيك. okay.